ريمونتادا الافريقي على الترجي. مشينا لدربي الهوند، اول test كبير لزوز جمعيات ال saison هذه. mi-temps الاول الترجي تاخذ l'écart نتاع 5 points، والنملي كان واحد من les stars نتاع الماتش. اما اللي تبع الافريقي في الهوند ال saison هذه يعرف اللي قوة الافريقي في ال deuxième mi-temps، بالرغم اللي score اول mi-temps ثاني وصل 6 points للترجي. وهوني جا دور الجمهور اللي كمل دز مع جمعيته. والروح متاع ملاعبية ال club اللي امنوا للاخر من 16-10 ل 16-14 ل 20-18. grinta، agressivité و stress، برشا stress. والافريقي تعدل 20-20. لاعبي بركة حسيناه مش معني بال pression هذه، اللي هو مهيب قلاب اللي ما ضيع حتى 6 متر. وفي اخر كرة لل club ظهرت شخصية على مستوى اللي خذاه هو المسؤولية، علي مركي، ويهدي victoire مهمة لل club في أول دربي في ال saison.